زول فلاون مزيغان تمازيغين قبيليين تقبيليين دمر لهم مرال السلامة أقليكم دي تلوي تتلام الساعة النووي يونس نتال غار ثمرنا جدود قبيلية معناس لا سوبريوريتي دو بابل كابيل ذيوف نتكتير إذا أفضل يدوان يتمثل تستمثين إمي وسنة عداني فيديو عدان وينا يسمى مزروي بالشفاية ماشي لا مزيان عندها مسلايا بليك إلا قا جدود هادي شغل تيكتياكيا تنحرسها سيداك يفو افوار سيت اسبري دو كولونيزاتور باش اني لي غاسكا الساكا داوية اسنتال غاف في مرنا جدود قبيلي لا سوبريوريتي دو بابل كابيل ديوف نتكني داغن إلا قررنا نبلغنا يوكن داغن اني لي غاسكا شكون وزميرنا نزوخ سمزروينا نا سيرينا نا سلجودنا مو نحوساري منا امشي وثا باش نحوسي منا امشي وثا إلا نسعو احلفو ياكيا لو سونتيمون دو سوبريوريتي احلفو نتمرنا باش ندو غرزات و ثرونا نزوخ سي زوج نسن نكوني داغنا نزوخ وراكيا نتيدير هكاكيا نتيديريت شحال تاكيا إمي هذا هو نعطي مسلمت وعرف نسلم وثن كرازن أحلفو ياكيا تسنات فغان كشمنا تقول عنا اسم لال الكومبلكس باش انتو خيري منا ونحزي منا ونقارن كوني ذي عرفن استفكا كذولا تكتيا كدا غان تبرنا تشود يقدرن يتمنن سياس يقدرن يتسنرنين دو خارجيا فارس la production la production مثلا تمورت الالمان تموركي يديتاويني فارسين يفازن ويديك يسعن احلفو ياكيا تيسنا ثغان ديكدوذن يتيديرن يالاز ديكدوذن يتوغنار فير اشتاقي دان يشود غار تقراولا يميا مثلا كيف تقراولا عطاش من بالين وقاذن وقبل داوض مي ولا بليك وسعنا راه تبغست نغ تيساس باش الدون دي تيكتي نتقراولا مي تقراولا ديوث تغرساوث سي ان ساكريفيس الى قبيليا اديا من سيس يمي ماشي كان ساعات كان خامنا ساعات طوموبيل وكذا تروح ولا نكون الطاكوي قبيليين ساعيا باش هو ما تقيد ان اغروح ساعيا كاع تروح ايوا كان تمازيغ تتبد اذا ليس ديالنا تسوتا الداف سوشار الزوخ وثمت ولا مبليك العمر تقيد تسافي تكرا تسافي ترزا يجلس او تمازيغ مثلا سيسوت تبرك سيسوت يمازيغن 80 حالة تسوت 900 تسوت تبركان 2001 سينا نوياس اسكواش سبحان راني بلانش يخدم موسوع لو ام سي بي المومون كولتورال بربر موسوع يجلس يمازيغن دينا كان إنولا تيكل ترى ما نرفع عكواز هذا هو يتسرحد يكرا يزرفان إيه مثلا بليك ولو كان ومثنى راه 125 إلى مزيان ديك موتا قبيليت تلاق تمازيغ وتتغالالا تثليت تغناوت انكيا إفقاع عطاس إميا ذي قبيلي يمثل وكن تمازيغ أتغال تثليت تغناوت وقبل عالا اسكا نتقيد نمت نكون يا مازيغ نمت مرت قبيليت تمورتا كي الجزائر رنت تغلناوت نغرنت تونت الدياسواس الجزائر اتحاز عكاز عندها انصدم ونرز اكو تكتيوين ديال تعربو بيت اكو تمسلم اميا الديانة تكتيا طبرانيت سيت اون ايديولوجي اترونجير لا تسنكتا طبرانيت اما التمسيحيت اما التمسلمت اما اليهوديت اما البوديزم سو سون دي ايديولوجي اترونجير تسنكتاوين تبرانيين
أي لنا تمازيغ دي يجلس أو كتليت أو كذي من يغشركن يكون يا أكسي مزيغا أو كذي يجلس أدو على أرسنتل وقيا اليوث تزور سيتون انتروديكسيون أدو على أرسنتل إني ميد المسلاي عرف ثمرنا لا سوبريوريتي ثمرنا نقولوا دا قبيلية لا سوبريوريتي دو بوبل كابيل أد المسلاي فلاس إلا أنسوا كيفية كاع نقول لنا إميا تفضل دشا خصن إوا كان أني ذاك دود إقوان ذي فرق وقفا ثانو على ديت مثلا السورمية ميا تقرحي ثغشتي وفاشني حبسا اونجسترمون إيه عندنا غار وسنتل ينشودان غار تيمرنا نقدو ذا قبيلية هي ميا اشتاقي ذيون أحلفو إلا قبيلية أذي تحلفو أكا وذي تولي تمغلية يا قد يولي أكدو ديس بليك يفاز ذاك دو ديك زمان أدي نرميا داك دو دي زمرن أدي بنو ثمورت داك دو دي زمرن أدي في الجناس داك دو دي السنن داك دو يزمرن أدي يوغال دي ثريا دي تفرق توقفا تسنات إلا كنا لي برودوي كولتورال دي كابيلي نا الدنيا يفارسن يدلس نتوما تقبيليت أذغو منك تفرق توقفا إيواشو من الأسعان أزل ونتوما تقبيليت دلوجه فلانا نا داغان فلانا نا دالاس سي ان دوفوار دالاس فلانا يوكن النوية تيكتيا لي ديال كابين او كديت مزغا ونسوفا تيكتيا وعرب مسلم ديت فريق وقفا الى قدران ان نوليا بليك لا بريزونس عربو مسلمان en Afrique du Nord نا تيلين وعرب مسلم ديت فريق وقفا هذا الاستعمار تم حرصا تصحرصت إوا شو إلا قرا نتخمين بلي كي بدا ناكير دي ثماثن دي مزيغ ils sont arabisés ils sont arabisés ou pas arabisés c'est pas mon problème ماشي دوري هو كاع وين وليت تمسلينا تمازيغ إذا ربب فرقتو قافا أول دوش قا النتيجة كانوا سنة عدد إلا قرا ويجي بدا ناكير أسن نستعلم كيقرا أسن نلمذ كيقارنو هنا اش نستعلم تمازيغ صحاب ازول قناه فيديو صحاب ازول اخ تعلم تمازيغ واش يستعلم لا عمرت نقول نكوني ونكير راه نكر نتمسلي قبيلي مي تمازيغ نكوني تيلمذن نفكا غفوذ يولى عنا في السنات نقلب مزروينا نقلب نزرا هذا شويه ذا الشيء الخلاف كاع الشيء نكيا كشي مدن كذا مدن نكي قلبوا بليك ولا بليك جديد مزيان كشي يتقرا جديد العرب إيه كشترا ديال الكارطان كورا الكارطان يصحان إيه هذا كاع أتشرا شقا إيه مثلا بدا إلا يونيفريت سيدي تما تقبيليت تمثال تاكيا لا دونسيتي دو لا بوبولاسيون ان كابيلي تنزي المزداع تما تقبيليت إيك مقارنة كذوك مضال. C'est la densité de la population la plus élevée au monde.